مرحبا، أنا اسمي ريزان، واليوم بدي أحكي عن تجربتي مع التلاسم. مثل ما لكم شايفين أنا باخد وقتي بالحكي، وهي الحالة ممكن تزيد وممكن تخف، فأنتوا اعتبروها اختبار لصبركم. يا جماعة، من أكثر الأفكار الخاطئة عن المتلعثمين هو إنه نحن بنتأتئ لأنه نحن متوترين. التأتأة ممكن تزيد أوقات التوتر، بس هي ما لها العامل الرئيسي. مرة من المرات كنت بدي أخذ موعد عند الدكتور. دخلت للعيادة وشفت السكرتيرة بوشي. مرحبا، بدي أخذ موعد. أهلا، بس ليش هيك متوتر؟ استريح، اشرب كاسة مي. يا أنسة، أنا مالي متوتر، أنا بتأتئ. لا اسمع مني، هاي الحالة بتجي وقت الواحد بيكون متوتر. طيب ماشي، مثل ما بدك، بس من بعد إذنك مشيني. طيب شو الاسم الكريم؟ اسمي شو الظاهر نسيان اسمك؟ بنفس اليوم نزلت للجامعة. كنت لسه سنة أولى وما بعرف بالكليات. كنت بدي أسأل شخص عن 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 كلية الزراعة. لقيت قدامي صبية. لما وصلت لعندها من بعد إذنك دارت ظهرها ومشيت. أنا طول الطريق للبيت صرت أفكر شو هو الشيء يلي أنا قلته غلط لتدير ظهرها وتمشي. طيب تذكرت إنه أنا ما لحقت أحكي شيء أصلاً. كنت لازم ألاقي حل الموضوع مشان الناس ما تضل تفكر إنه أنا متوتر أو تدير ظهره وتمشي. بعد بفترة من موقف السكرتيرة وموقف الجامعة نزلت للضيعة. هونيك الناس نصحوني بشيخ الضيعة. مع العلم أنا ما كتير بآمن بهالشغلات، بس من كتر ما يئست من الموضوع قلت لحالي بجرب. رحت لعنده. لما شافني بتأتئ قال لي افتح تمك. قلت له فهمني بالأول شو بدك تساوي؟ قال لي افتح تمك لشوف. كان في بإيده مفتاح. لما فتحت تمي صار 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 يحرك المفتاح على لساني. قال لي بكرة بتفيق وكأن شيئا لم يكن. رجعت للبيت وفقت الصبح، وفعلا في شيء تغير. صرت أتأتأ بزيادة. شكله الشيخ شك شكله الشيخ برم المفتاح بالعكس. يا جماعة، أنتوا يمكن شايفين إنه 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 أنا موصل لمرحلة عم بنكت بهذا الموضوع، بس لسه من فترة سنة هي المواقف وكتير وك- وكتير
وكتير وكتير مواقف تانية كانت تسبب لي أذى وإحراج بحياتي اليومية. ومو بس أنا، بحسب المكتب المركزي السوري للإحصاء حوالي 18,000 شخص بيعانوا من التلعثم أو اضطرابات النطق بهذا البلد. والتلعثم ممكن يتصنف لأنواع، مثلا التلعثم الناتج عن إصابة بالرأس أو مرض بالدماغ، التلعثم الناتج الناتج عن التطور اللغوي عند الأطفال، والتلعثم الناتج عن أسباب نفسية أو جينية، مثلا بعد اكتئاب شديد أو صدمة نفسية، أو بسبب وجود هاي الحالة ضمن العائلة. والتأتأة بشكل عام مو بالضرورة تكون فقط تكرار الأحرف والكلمات. التأتأة ممكن تضم ممكن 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 تضم ممكن ممكن تضم ممكن تضم تشنجات بالشفايف والفكين، وحتى حركات بالإيدين والرأس. بس السؤال الأهم هو الشخص المتلعثم كيف بيفكر؟ الشخص يلي ما عنده مشكلة بالنطق ممكن يفيق الصبح ويفكر شو بده يلبس للشغل، شو بده ياكل على الفطور، شو بده يساوي خلال اليوم. أما الشخص المتلعثم فتفكيره بيضل مشغول بالمواقف اللي راح يحكي فيها وردة فعل الناس تجاه المشكلة. المواقف البديهية بالنسبة للكل ممكن تشكل صعوبة كتير كبيرة بالنسبة للشخص المتلعثم، مثل مثلا إنه يتعرف على شخص جديد أو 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 يطلب قهوة بمقهى. من كم سنة وقفت الجامعة بكلية الهندسة المعلوماتية بسبب خوفي من الاستهزاء وردة فعل الناس، حتى صرت ألعب دور الشخص الأخرس وشيل معي ورقة وقلم مشان ما أتعرض للمواقف المحرجة. وبعد ما تعرفت على غير متلعثمين اكتشفت إنه كتير منهم بيتصرفوا بنفس الطريقة وبيمروا بنفس الصعوبات. طيب شو اللي تغير وشو اللي وصلني لهون؟ بلشت ألعب ملاكمة جوا الحلبة. تعلمت كتير شغلات. تعلمت إنه الواحد ما بيصير يدير ظهره لخصمه، لأنه مجرد ما درت ظهرك تكتر احتمالية إنه تنضرب. ونفس الشيء بالنسبة للحياة، مجرد ما درت ظهرك لمشاكلك رح يتفاقموا. صرت أواجه المشكلة بدل ما أهرب منها. هلأ صرت أطلع ورجعت على الجامعة، حتى صرت ألعب ألعاب مناظرة، وصرت أضل أدرس ألماني وإنجليزي. بالمناسبة يا جماعة، أنا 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 بتأتئ ب4 لغات. بالبيت بتأتئ بالكردي، بطلع من البيت بالشارع بتأتئ بالعربي، بالدروس بتأتئ بالألماني وبالإنجليزي. هلكت. من كل هالمواقف والتجارب اللي مريت فيها
تعلمت كتير شغلات من التلعثم. تعلمت إنه الواحد بيقدر يتغلب على الانعزال والإحراج يلي الواحد ممكن يتعرض له بسبب نظرة المجتمع المختلفة تجاهك. وهذا الشيء ما ما وهذا الشيء ما ما بيتعلق فقط بالتلعثم. هذا الشيء ممكن كمان ينوجد مثلا ب ب ب ب ب ب ب مثلا بمتلازمة طيف التوحد أو اضطرابات الحركات اللا إرادية، وحتى بالحالات البسيطة مثل الناس اللي بطبيعتهم خجولين أو انعزاليين. تعلمت أكون شخص متعاطف ومتفهم لمشاكل الآخرين، وتعلمت من التلعثم أتحمل مسؤولية مشاكلي حتى لو ما كانت بإيدي، وأنظر لهم من منظور مختلف، وأعتبرهم فرصة لأصير شخص أقوى. يا ترى شو كان رح يصير لو سمعنا بعض للأخير وتركنا لبعض الفرصة إنه نحكي؟ يا ترى شو كان رح يصير لو حاولنا نفهم على بعض قبل ما نحكم على بعض؟ تعرفوا إنه باللغة اليابانية الواحد ما رح يقدر يفهم يفهم ي- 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 يفهم يفهم ي- ي- يفهم يفهم على الثاني إلا إذا سمعوا الأخير، لأنه البناء اللغوي تبعه بيقتضي إنه نسمع بعض للأخير. يا ترى شو كان رح يصير لو سمعنا بعض بالعربي وبأي لغة تانية بنفس الطريقة؟ كتير مشاكل كانت رح تختفي من هالدنيا. بدي إياكم تتذكروا أحلى شيء سمعتوه بحياتكم. تعرفوا شو هو أحلى شيء أنا سمعته بحياتي؟ خود وقتك بالحكي، أنا مالي مستعجل، وشكرا.